سلام بنات، كيف ما عودتكم دائما الجديد معايا فيما يخص باليا دي ام. يا البنات واحد الزيت، واحد multivitamine وال booster رائع رائع يا البنات. نتمنى تجربوه وتردوا عليا. اولا فيه مركب فيتامينات وفيه زيت الجزر، زيت الجوجوبا وزيت بذور العنب اللي كيرطب لينا البشرة، رائع بزاف يا البنات. فيه الفيتامينات مهمة، مضادات الاكسدة، مثلا فيتامين F وفيتامين B5 كيعطي الرطوبة وكيحتفظ بها في الجلد. المضادات الاكسدة والفيتامين C والفيتامين E كيحمينا من التاثيرات البيئية السلبية واضرار الجلد المرطبه. كيحتوي معزز زيت متعدد الفيتامينات. فاش كيتلاقاو يا البنات فيتامين B5 وفيتامين C، فيتامين E وفيتامين F معا كيحسنوا مرونة الجلد. مزيج المكونات النشطه مع 4% تاع زيت الجزر و4% زيت الجوجوبا وزيت البذور كيزيد في محتوى الرطوبة الجلد وكيحمينا من الجذور الحرة اللي كتمنعنا من شيخوخة الجلد الناجمة عن البيئة. بهذه الطريقة كنحميو البشرة ديالنا. رائع يا البنات هذا الزيت، ضروري تجربوه. شوفوا معايا البنات الشكل ديال هذا الزيت تاع الوجه، رائعة رائعة. دابا يا البنات غادي ندوزو لواحد الشامبو بناء على طلب واحد الاخت طلبات ليا من la gamme ديال باليا دي ام، الشامبو اللي كيطول الشعر، اللي كيقويه وكيعالج لينا الفروه ديال الراس. هذا هو يا البنات، هذا هو خاص شامبو مقاومة تقصف الشعر بالكافيين والبايكابيل للشعر الضعيف والهش، كيعزز نمو الشعر ويقدر يقلل لكم ايضا تساقط الشعر. تركيبه خالية من السيليكون كما العادة، يعني خاص بنمو الشعر احترافي زائد قوة، كينظف الشعر بلطف وكيمنحها قوة ومرونه جديدة، كتدعم وكتعزز نمو الشعر الطبيعي. رائع يا البنات، خاص للشعر الضعيف والهش. فيه البلسام و le shampoo وال sérum ديالو يا البنات. هذا يا البنات السيروم خاصكم ضروري ضروري تخليوه في شعركم. من بعد ما كنغسلو شعرنا ب le shampoo والبلسام كندوزو للسيروم ديالو، كنديروه الفروه ديال الراس ديالنا وكنخليوه ما كنغسلوش، يعني كيبقى في الفروه ديال الراس ديالنا باش يبقى خدام وكيعطي نتيجة اكثر. دابا بغيت نشارك معكم واحد la gamme حتى هي خاص بنفس المشكل ولكن ماشي ديال باليه، حتى هي زوينة بزاف. وقلت لي مالا بما انها جاتني الفرصة وطلبت مني الاخت نشارك معكم هذا الموضوع لانها محتاجه لهذا le shampoo او بلا بهاد la gamme عامة، فيها شامبو بلسم والسيروم. قلت نشارك معكم ايضا هاد الشركة، الا كاينه شي بنت ما كايناش في المانيا هاد الشركة راه تلقيها في الدول الاخرين، حتى هي كدير نفس الخدمة، كتعزز نمو الشعر ديال الشعر الضعيف الهش وكتطول لك شعرك بطريقة طبيعية وزوينه من غير ما تهلكي الشعر بمواد chimiques ولا شي حاجة خايبة. خاليين يا البنات من السيليكون، خاليين من المواد المضرة كما العادة، ومصنوعين بالكافيين والبايكابيل اللي هي ضرورية لنمو الشعر والتطويل ديالو، وخاصين بالشعر الضعيف والهش. الأثمنة جد مناسبة يا البنات. كما عودتكم دائما الجديد معايا فيما يخص باليا دي ام. اليوم يا البنات غادي نشارك معكم واحد ال pastille رائعة رائعة بزاف يا البنات عند تي ام، اللي هي كتليق الروبينيات، لافابويات، الجريل، الطبالي، المهم اي حاجة عندكم فيها شي مكان، شي les taches، شي حاجة مهم بغيتو ترجعوها كتبري، استعملوه يا البنات وردوا عليا. top يا البنات، انا استعملته شخصيا في لافابو ديال الدوشات، في الروبينيات، وفي ال cuisine ديالي في لافابو ديالها، رجعتهم ليا كيشعلوا. ولذلك قلت لي مالا نشاركو مع البنات، لان اللي معروف على هاد الباستا انها كتشعل بزاف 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 يا البنات الالومنيوم، ولكن هذا ديال تي ام خاص multifonction، يعني ماشي غير ديال الالومنيوم اولا ديال الروبينيات، وانما حتى ديال لافابويات، الكراسات، طبالي، الكوزينة. top يا البنات، عجبتني بزاف، جديدة عند تي ام، والثمن جد مناسب، 2.95 تقريبا 3 اورو. جربوها يا البنات وردوا عليا، رائعة رائعة بزاف بزاف. شوفوا معايا البنات هذا هو الشكل ديالها، واحد الباستا رائعة رائعة بزاف يا البنات، جربوها وردوا عليا، top top top. نوريكم انا غير واحد المثال بسيط، ورحت روبيني ديالي تاع الدوش. شوفوا يا البنات رجع كي المراية، top يا البنات رائعة. على الشكل ديالها، نقيو بها كاع الحاجات اللي بغيتو، la cuisine، الدوشات، روبينيات، طبالي، المهم شي حاجة اللي عندكم باغيين ترجعوها كتشعل. رائعة يا البنات، جربوها. نشارك معكم واحد الجيل فيننجيل، واحد المستخلص كستناء الحصان وزيت الاوكاليبتوس، كينشط وكيبرد وكيخفف الرجلين ديالنا المتعبه والثقيله. وايضا البنات اللي عندهم مشكلة ديال العروق في الرجلين، عندهم العروق كيضروهم الرجلين، كيخرجوا لهم العروق، عندهم كيحسوا برجلين ديالهم ثقالين عليهم، خطير يا البنات هذا الكريم ديال باليا دي ام جيل. كتدلكيه كمنشط للارجل المتعبه والثقيله، كيخفف تعب الساقين وكيدعم وظيفة الاورده، وكيخفف الثقل تاع الساق والتعب نتيجة الجلوس او الوقوف لفترة طويلة او لعدم ممارسة الرياضة، زيادة الوزن. يعني كيكونوا مشاكل عادية عديدة. رعاية كيعطي واحد الرعاية ملحوظة ومبرده، كيبرد لينا الاوجاع وكيسترخي بسرعة، يعني كتحسي بالفرق بسرعة. وايضا البنات اللي عندهم العروق في الرجلين زوين ليهم يا البنات، رائع، جربوه يا البنات، راه رائع بزاف بزاف. نتمنى تلقاو فيه راحتكم وتجربوه. غادي نشارك معكم واحد اكتيف جيل، واحد المبرد، واحد الكريم القدم مع الانتوين المغذي، كينشط الساقين والقدمين لاقدام منعشه، بما اننا على ابواب الصيف. رائع يا البنات، كيعطي واحد ال fraîcheur vegan نباتي 100% بالنسبة للبنات اللي كيتعبوا القدم ديالهم في الصيف بالمشي او لا بالحرارة او لا بالتعب او لا باي حاجة. رائع يا البنات، هذا جديد عند باليا دي ام، خاص القدمين. كيحتوي هذا الكريم على الانتوين المغذي، كيريح بعد المجهود البدني، وصفه خالية من المواد البلاستيكية الدقيقة والبوليمترات الاصطناعيه، مناسب لمرضى السكر، ووصفه خالية من اي حاجة غادي تضركم يا البنات، اي حاجة vegan 100%. يعني استعملوه لرجيلاتكم بعينكم مغمضين، والثمن جد مناسب، اورو 95. جديد عند باليا دي ام، خاص للقدمين، كيعطي واحد ال fraîcheur واحد الراحة. نشارك معكم واحد الماسك فيتامين سي، واحد الماسك رائع جدا يا البنات، قناع للوجه فيتامين سي، تركيبه ترطيب كتدوم 24 ساعة، كيمنح البشرة ديالنا بشره مشرقة حيوية متجانسة، كيوفر الفيتامين سي والحمض الهيالورينيك توهجا واضحا، تاثير المضاد للاكسده كيف ما معروف على فيتامين سي، كيحيد les taches، كيحيد الكلف، وكيوحد لون البشرة. هذا يا البنات تا هو رائع، تا هو جديد عندهم، هذا جميع انواع البشرة، تا هو رائع رائع جدا. حبيت نشارككم معكم هاد جوج les masques جدادين عند باليا، والثمن جد جد مناسب، رخيص يا البنات، 45 سنت. وانا شخصيا كنفضل تاع فيتامين سي، البنات اللي عندها مشكل ديال توحيد البشرة، الكلف، الطبايع، اي حاجة تستعملو وترضي ليا. top يا البنات، رائع جدا. كيف ما عودتكم دائما المنتوجات vegan نباتيه بدون مواد مضرة وصناعة المانية. بما اننا على ابواب فصل الصيف، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة، بغيت نشارك معكم واحد المنتوج اكثر من رائع، vegan nature cosmétique 100%، صناعة المانية. هاد البخاخ يا البنات اولا كيقولوا ليه شيما سبراي، هو يا البنات بخاخ للجسم، كيعطي لمعة ذهبية، كيبري الذات ديالك، وفيه واحد الرائحة حلوة صيفية للبشره، مع التاثير التبريد، كيبرد لينا الجسم ديالنا في فصل الصيف. هذا هو الدور ديالو. وهذا اللوسيون، هذاك سبراي وهذا اللوسيون، رائعين يا البنات، رائحة منعشه صيفية، وكيعطيك واحد اللمعة ذهبية للجسم ديالك، top. ودابا يا البنات ما بقى ليا غير نقول لكم مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله. اي استفسار، اي سؤال، اي توضيح، اي منتوج بغيتوني نهضر لكم عليه، خليوها ليا في التعاليق. مع السلامة.